المذاق تاعها شابه، مش حلوة، مش حلوة. انا ما نبغيش حاجة حلوة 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 حلوة. كاين شوكولاتة يجوا حلوين، لكن ماشي حلوة بزاف بزاف، surtout مع الكاطو تكوني مخلطه الحلاوة في الحلاوة في الحلاوة، ما تجيش حاجة شابه. شوكولا ديالت OK. ما ديريش فطورك اختي؟ لا. ما نديرش فطور. انا ثاني البارح كنت عنده، البارح حنا البارح كنا عنده ثاني، البارح كنتي عنده الصباح. انا نبغي نخرج في حشي. شتي السخانه اللي راهي البنات، السخانه راهي سخانه سخانه قانون والله، السخانه راهي بزاف. انا عملت des boucles de chocolat ومازال غاناش. صحتك عمرك شاطرة. باش نعاود الاخرى تاعي. نعاود هذه وين deuxième couche الشوكولا تاعي، deuxième couche. دورو عندي هاك. قال لي نتوما الجزائريين تخدموا، قال لي الكاطو، قال لي معروفين بالكاطو، قال لي نتوما les Algériens. كما قلت انا جزائري الساعة، قال لي انتي منين؟ قلت له انا جزائرية، قال لي انا فري جزائري. خير شحال ناس ملاح. deuxième couche وخلاص. راني خايفة كي نقلع حيصالي بمشكل، غادي تبان ساهله بصح في القليع تاعها ان شاء الله برك ما تغبنوش وخلاص. اختي عافات من التالي live بعثتي لي نهضر معاك في الخاص. شكبي تهضري معايا اختي العزيزة؟ نزيد لها غير شوية الاخر، زدت لها شوية زيت. هاي جمدت بالخف يا parce que تحت راهي جامدة، جمدت بالخف. شنو نسيي مثلا هكا وحده هكا، حوجي انا شو نسيي؟ بسم الله. واو هي الاولى. واو تخرج عادي وجبدت سما غادي يخدم من الاخر تاع. واو كي غاية. شوف الشكل تاعها كي شباب. كنعاودها هنا قزلب بيروك بيدين. برافو باباتي. شفتو ما غبنتنيش والله، ما غبنتني بالعكس normal. ما تخلطيش فيهم بزاف تروح اللمعة. لا صاي ما خلطتش. غادي اصلا هنايا نحط العجينة تاع البنيون كيما شفت هذيك المرة قالت لك ديريها directement هنا. وغادي نديرهم بال doré. واو امير، وقلت بس انا قلت تلفزيون سيرت. فرحانة كيما ال bébé الصغير كيستحاج. غادي تشوف الشكل تاعهم شابين ان شاء الله.